السلام عليكم، معكم دعاء من قناة وصفاتي. وصفتنا النهاردة الفراخ المشوية على الفحم. هنعملها بطريقة حلوة بتتبيلة سهلة جدا. هتطلع معاكي مستوية، مفيش فيها أي غلطة، ريحتها تحفة. هتستوي معاكي بسرعة، مفيش فيها أي تعب. هنقول لك كل مواصفات كده الفرخة اللي ممكن تشويها، ولو كبيرة هنعمل فيها ايه. انا طبعا رحت اشتري فراخ بيضة، لازم تكون طبعا فراخ بيضة، ده اساسي في الشوي طبعا. كنت حابة اشتري فراخ حجمها صغير، كيلو وربع، عشان اقطعها واشويها. للاسف في اليوم ده انا ملقتش عند الراجل اللي انا بشتري من عنده فراخ صغيرة. فجبت فراخ كبيرة وزنها 2 كيلو. وطبعا عشان اضمن انها تستوي معايا، فقلت له يخليها لي من العظم بالشكل ده، هو شايل كل العظم مش سايب غير الجناحات. فيعني غسلتها وظبطتها وهتبلها. عندي بقى 3 بصلات و3 طماطمات. هفرم البصل فرم ناعم جدا في الكبة. طبعا انا مش بفرم البصل مع الطماطم، لان انا باخد تفل البصل وبحتفظ بيه وبستعمله مرة تانية، فبفرمه لوحده واصفيه. بعد كده بفرم الطماطم واصفيها. بلاش نحط طبعا التفل بتاع البصل والطماطم مع الفراخ، لانه بيتحرق في الاول في الشوي، فبيدي منظر مش حلو للفرخة، او كمان بيخليكي مش عارفة تسويها كويس. هصفي البصل بقى بالطريقة دي واحتفظ بالتفل بتاعه. انا بستعمله بصراحة في حاجات كتير وبينفعني يعني. طيب تمام كده، هاخد مية البصل بس. بعد كده برضه هضرب الطماطم. دول 3 طماطمات، انا حاطه لكل فرخه بصلايه وطماطمايه. يعني المقادير اللي هقولها بتاعه التوابل برضو بتوع 3 فرخات. هصفي بقى برضو الطماطم واتخلص بقى من القشر والبذر بتاعها تماما، مش عاوزاه. هحط بقى التوابل. اول حاجه احط معلقتين من الخل، واحط 3 معالق من الملح، معالق الصغيره دي. هحط معلقه ونص من الفلفل الاسود. هحط معلقه من البابريكا، معلقه من الكزبره الناشفه، معلقه من البهارات، نص معلقه من الحبهان البودر، ربع معلقه من الكمون، معلقه من الثوم البودر، ومعلقه من البصل البودر. هقلب بقى التتبيله دي مع الطماطم والبصل. ما تحطيش ليمون، عشان الليمون بيحمر الفرخه بسرعه برضو، وهيتعبك في وقت التسويه، يعني هيحمر بسرعه الجلد معاكي، فبلاش الليمون. نقلب كده كويس ونبدا بقى نتبل الفراخ كويس جدا بقى، تعكيها حلو قوي بالتتبيله دي من جوه وتحت الجلد وفي كل حته. وانا بالنسبه لي يعني هفرزنها، عشان انا هاخدها معايا في المصيف برضو وهشويها هناك. فهتبلها كويس قوي، واحط كل فرخه كده في طبق لوحدها، واحطها في الفريزر. تبلي بقى حلو قوي، يعني حطي تحت الجلد وفي كل مكان بالطريقه دي. تاكدي كده ان التتبيله دخلت في كل حته فيها. تمام كده بالشكل ده. كل فرخه بقى تبلتها احطها كده في الطبق بتاعها، واغطيها كده كويس واحطهم في الفريزر. بعد كده بقى هنروح المصيف. الحاجات اللي انا بتبلها معايا المشويات دي بتنفعني جدا. بجمدها كويس وباخدها معايا، وبشوي بقى هناك. طبعا المكان بيكون مفتوح اكتر، والشوي بيكون ممتع طبعا على البحر. يا ريت تجربوا كده الطريقه دي لو رايحين مصيف، او رايحين كده مكان مفتوح هتشووا فيه. تبلوا التتبيله دي وفرزنوها، هتنفعكم جدا. جيت بقى كده لازم طبعا اطلعها توصل لدرجه حراره المطبخ وتفك تماما، ما ينفعش نشويها وهي مجمده. واحطها كده في الشبكه. انا طبعا ولعت الفحم، سايباه بقى يعني ايه لحد ما يحمر خالص، مش عايزاه يكون فيه شعلة نار. يعني انا بسيبه يعني على النار، بولع فيه النار وبسيبه لحد ما يهدى خالص. بس هدهنها كده دهنه خفيفه بالزيت، عشان الجلد بتاعها ما يلزقش في الشبكه وشكلها يبوظ. هقفل عليها الشبكه كويس واخدها بقى واشويها. احط شبكه تانية كده على الفحم، عشان بس مش عايزه الفرخه تكون ملامسه للفحم. بعد كده احط الشبكه اللي فيها الفرخه. الفرخه الواحده بتاخد معايا تقريبا من تلت لنص ساعه في التسويه. بفضل اقلبها على كل ناحيه. بهوي عليها كده بريشه او ورقه او اي حاجه. بس عشان النار لما تبقى تطفي اهوي عليها تهويه خفيفه، بلاش نهوي لحد ما تبقى شعلة نار يعني، بس الفحم يبقى لونه احمر. ما اقولكوش بقى على جمال اجواء المكان في الشوي،
جميل جدا. الشوي في الاماكن المفتوحه ده له متعه تانية، يا ريت تجربوها. شايفين بقى شكل الفحمه ايه؟ الفحمه لونها كده ايه، احمر بس شويه. كملي بقى شوي بالطريقه دي وقلبيها وتاكدي انها استوت بالشوكه. هوريكم ازاي نتاكد كمان انها مستويه، وما دام ان هي ما فيهاش عظم ما تخافيش منها، هي هتستوي معاكي كويس وبسهوله. هي حتى لونها لسه ما ادتش لون التسويه يعني الصح، يعني لسه لونها محمرش كويس. هجرب كده بالشوكه، هضغط عليها، لسه ناشفه شويه وبتطلع سوائل من جواها فلسه ما استوتش. هستنى عليها شويه، هقلبها كده على الناحيتين لحد ما توصل كده اللون الحلو ده وتبدا انها خلاص استوت. هجرب بقى معاكم اهو. شايفين بقى طريه جدا ومستويه كده تمام. خلاص الفرخه دي استوت، هشيلها واحط التانية. الشبكه طبعا ما لزقتش خالص في الجلد بتاعها ولا بوظت شكلها، لان احنا دهنين الفرخه زيت. هنسلكها بالراحه كده بالشكل ده واطلعها واحط الفرخه اللي بعدها. وكل فرخه بتاخد معايا من تلت لنص ساعه. ممتازه جدا. شايفين الجمال بعد ما خلصت كله؟ شايفين بقى مستويه ازاي؟ حلوه جدا يعني. اكبر حته فيها اللي هي الصدر مستويه ما فيهاش يعني اي حاجه. كل الفرخه استوت بشكل حلو قوي وبسرعه وبطريقه سهله جدا. اعملي جنبها بقى سلطه طحينه وسلطه خضراء، ممكن تعملي مكرونه، ممكن عيش، زي ما تحبي. الطعم النهائي والشكل ممتاز. جربوا كده التتبيله دي وطريقه الشوي دي، مش هتستغنوا عنها تاني. يا ريت بقى لو عجبكم الفيديو وعجبتكم الطريقه ما تنسوش تعملوا لايك واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم اشعارات بكل الفيديوهات اللي هنزلها. وشكرا ليكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.